Coucou Insta famille, j'espère que vous allez bien. اليوم بغيت ندير لكم البسبوسه اللي بغيتو ديروها للعيد. وهي بسبوسه بكريمه الحامض. دونك هاد البسبوسه كتجي على شكل طبقات. نورمالمون كنديروها بالكريمه العاديه، ولكن انا اختاريت باش نديرها لكم بكريمه الحامض لانني انا كيعجبني الحامض وبزاف منكم طلبوا مني بكريمه الحامض. دونك غنمشي معكم بالمراحل. المرحله الاولى هي المرحله ديال الاعداد ديال البسبوسه. لهذا غادي نحتاجو 250 غرام ديال السميده اللي كنديروا بها الحرشه، كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت. هنايا عندي معلقه السكر فاني، ومع عندي جوج اكياس خميره ديال الحلوى، عندي جوج البيضات، كاس ديال سكر سنيده. هادشي كله، هاد المقاييس عبرتها كلها بكاس العنبه، وياغورت طبيعي. دونك طريقه سهله بزاف. غادي نجيب البول ديالي اللي هو هذا، وغادي ندير فيه اول حاجه البيض. غندير كاع المكونات، سكر سنيده، غادي ندير الحليب، غندير المكونات كلها وغادي نضربها. غندير الزيت، وغندير الياغورت الطبيعي. غيبقى لنا غير السكر فاني مع الخمارات، واللي غادي نزيدهم اكيد مع غنزيدهم مع السميده ديالي. ناخذ الخلاط، تقدروا ديروهم حتى في الخلاط الكهربائي اللي هو الميكسور. من بعد ما تخلطات ليا المكونات غادي نزيد السميده ديالي اللي هي 250 غرام، ربعه مقدار ديال 2 كيسان كبار ديال العنبه، وغادي نزيد معاها هنايا سكر فاني. انا زدت شويه ديال سكر زهره البرتقال لانه عندي، تقدروا ديروه الا عندكم. وهنايا عندي 2 اكياس ديال الخميره كيماويه. نحرك المكونات، نحاولوا نحركوهم هكا. دونك من بعد ما حركت الخليط ديالي كيجيني على هذا الشكل. واخا تشوفوه خفيف، راه السميده كتشرب لينا، يعني ما تخافوش ماشي مشكل. كيجي بحال تقريبا قوام ديال الكيكه، ولكن هو خفيف شويه على الكيك. من بعد كنجيب المول ديالي اللي دهنته بالزبده ورشيته بالسميده. كنوصيكم دائما بحال هاد لي مول هادو كيقدروا يتفتحوا لنا في اي وقت. هذا علاش كنفضل ندير من تحت منه هذه ديال البيتزا، ولا ديروا تحت منه شي صينيه. دابا غادي نخوي نصف الكميه ديال الخليط اللي غنديروا بها الطبقه الاولى. بسم الله، غير النص. هانتوما كيشتوا درت تقريبا نصف الخليط، والنصف الثاني ها هو دابا بقى ليا هنايا. نزيد شويه. دونك النصف الثاني اللي غيبقى ليا هو اللي غنديرو طبقه ثانيه، يعني كنوجدوا المكونات في مره واحده. دونك غندخل لاطا ديالي الفران على درجه حراره 180، غنشعل عليها من الفوق ومن التحت. هو من الاحسن الفران يكون سخون. كما قلت لكم راني سخنته ديجا تقريبا دابا واحد 10 دقائق. غير طيب لينا من الفوق ومن التحت. نحاولوا ما نطيبوهاش بزاف، يعني هادشي كامل ما غنطيبوهاش بزاف، لاننا غنزيدوا عليها الكريمه ونعاودوا ندخلوها الفران ونزيدوا عليها عاوتاني الطبقه الثالثه وندخلوها الفران. دونك غطيب لينا غير شويه. في هذا المومون اللي هي غطيب غادي نوجدوا كريمه الحامض ديالنا. بالنسبه للكريمه ديال الحامض فهي كريمه سهله بزاف. غادي نحتاجوا ليها مقدار تقريبا نص لتر ديال الحليب. انا نقصت منه لانني كنت درت منه، يعني نقصت منه واحد الكبيس. دونك هنا عندي 2 كيسان كبار، عندي كاس ديال خليط عصير الليمون والحامض، لانه انايا درت الكريمه، درت الليمون، عصرت 2 حامضات
وزدت عليه شويه ديال عصره الليمون لانه كان عندي ما كاينلاش يضيع. عندي هنايا 4 المعالق ديال السكر سنيده، 4 المعالق كبار ديال النشا، 3 ديال اصفر البيض، وجوج ياغورت طبيعي. دونك الطريقه سهله بزاف. هي غادي نديروا هاد المكونات في اون كاسرول ولا في مغميط غادي نطيبوهم. دونك خليكم مع الطريقه. دونك اول حاجه غادي نديرها هي النشا والسكر، غنضيف معاهم هاد الياغورت الطبيعي. هنايا عندي جوج ديال العلب، يعني جوج ديال ياغورت مسوس، وغنضيف عليهم هاد 3 ديال صفار البيض. راه ما كتجيش زفره نهائيا اللي غادي يقولوا لي على زفوريه. نخلط هاد المكونات ديالي، ونزيد معاهم هنايا عصير ديال الحامض وديال الليمون، ونخلط مزيان لان ديك النشا هي اللي غادي تثقل لينا الكريمه ديالنا وما خاصهاش تبقى. هنا راه مازال ما شعلتش البوطه، ونسيت ما قلت لكمش قشور ديال 2 حامضات مبشورين لانهم هما اللي غيعطيونا المذاق ديال الحامض تري كونسونطري. غنحرك هاد المكونات مزيان، عاد غنضيف عليهم الحليب وغادي نديرها طيب. هذوك قشورة الحامض حاولوا الا دخل لكم هكا شي عضيم حيدوه، ولكن القشور راه ماشي مشكل كيجيو بنانين. غادي نزيد دابا الحليب، قلت لكم المقدار ديالو، وغادي نحرك مزيان. دابا غادي نشعل البوطه وغنبقى تنحرك. دونك غنبقى تنحرك تنحصل على كريمه جد متجانسه. وحنا كنحركوا غادي نحسوا بها كتبدا كتقلب شويه بشويه حتى نوريكم القوام ديالها. كتجي بحال لا كريم باتيسير، كتجي ثقيله فريمون ثقيله بزاف. فوالا شوفوا كتقلي بحال هكا. مازال غادي نخليها تزيد تقل شويه باش ملي ندخلها للفران غادي طيب دغيا. عرفتي ريحه الحامض عاطيه منها. غنخليها تزيد تقال. ها نتوما شفتوا بحال تقريبا بحال لا كريم باتيسير تقريبا، ولكن هي بالحامض. عرفتي والله الا ريحه الحامض طالعه غزاله من داكشي. غنخليها تقال شويه. تقريبا البسبوسه ديالي الاولى راها طابت. طفيت عليها من التحت باش ما تحمرش ليا لانني مازال غنعاود نشعل عليها، وشعلت عليها غير من الفوق باش تحمر من الفوق. غنزيدوا عليها هاد الكريمه وغادي ندخلوها للفران. غندخلوها للفران تحمر لينا، كذلك غنشعلوا عليها غير من الفوق. غندخلوها تزيد طيب في الفران حتى تشد راسها مزيان وكتكون لينا واحد القشره، وكنعاودو نخرجوا وكنزيدوا اخر طبقه السميده. وفاش كنديروها طيب كنوجدوا واحد القطره ديال الماء وشويه السكر وشويه عسيله حره ولا شويه ديال الزهر اللي بغيتيو باش كنسقيو البسبوسه في الاخر كتشرب لينا داك القطر ديالها وصافي. عرفتي هاد الكريمه عرفتي مذاقها رائع كيجي. بدا غير الريحه عطيه غزاله. دابا دونك انا غادي نمشي نجيب البسبوسه ديالي ونكمل معكم المراحل. دونك البسبوسه ديالي ها هي دي. كيف قلت لكم ما خليتهاش تحمر بزاف لا من التحت ولا من الفوق، لانني دابا ملي غادي نزيد عليها الكريمه غادي نعاود ندخلها للفران. دونك الكريمه ديالي ها هي دي غادي نزيدوها من الفوق. غتجينا على شكل طبقات كيف قلت لكم. كنحاولوا نسرحوها.
عرفتي راه كتجي رائعه رائعه، ما تقدروش تصوروا هاد البسبوسه شحال كتجي زوينه. وانا غالبا ديما كنديرها في العيد لانه زعما كتحمر الوجه. دونك فوالا غادي ندخلها دابا للفران. الفران راه باقي سخون، عافاكم كنوصيكم ديما تحت هاد لي مول ديروا بحال هاد شي سوينيه، لانه شحال من مره انا داروها بيا شخصيا. واخا هذا انا عندي اوريجينال ما كيتحلش، ولكن واخا هكا كندير لازم. غادي ندخلها للفران تقريبا طيب ليا واحد ربع ساعه غير من الفوق. اي ابخي غادي ندير عليها عاوتاني الطبقه الثالثه اللي هي هذه، وهكذا غادي نسقيوها ان شاء الله. وكيبقى لينا تزيين. بعد ما طابت لينا كريمه الحامض هنا راه تحمرات، راه ماشي تحرقات فقط تحمرات. غادي نجي وغادي نضيف هنايا باقي ديال الخليط. كما قلت لكم شعلت عليها غير من الفوق وشوفوا راه قاصحه. غنضيف باقي الخليط ديال السميده، غنضيفوا باقي الخليط، نحاولوا نحركوه بحال هكا قبل ما نضيفوه لان السميده كتكون شربات. نحاولوا ندوروا بحال هكذا باش نغطيو جميع الجوانب. دونك فوالا حاولت نسرح هذاك الخليط كامل من الفوق، وغادي ندخلها حتى دابا غادي نشعل عليها شويه من الفوق حتى تبدا تحمر، ونعاود نشعل من التحت باش كيتحمر ليا كلشي الا فوا. وغادي نسقيها ملي تخرج بشويه ديال الزهر والسكر. غادي ندوبهم مع بعضياتهم ونتلاقاو مع الشكل النهائي في الصور.